كسيري مزيان. هانتوما صافي سكت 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 سكت. واو واو. هانتوما الخوت هاد الموتور خصو يتحل، ومولا كيقول لك خصو هادشي لعيبة. مالو سميتك؟ كتوقع من l'essence ما كتلي الصيد. خرجت عليه بحال هكا حيد منه. لا حيت كون كان الصيك démarrer هادشي راه هاد الفيديو راه غيشوفوه كلشي وغيحكمو. démarrer ديرها marche. هاد كيبان لكم الدخان ياك الخوت، شوفوا الدخان. يلاه سكت. دابا كون كان الصيك l'essence ما غيخرجش الدخان، فهمتيني؟ دابا كيف يعني l'essence mélange كيخرج الدخان، حيت كون كان الصيك ما يخرجش الدخان، فهمتي كيف؟ وغيتكولا ما غاديش يبقى يتسيركيلي. كما قلت لك هذا خصو يتحل، راه ماشي من شي حاجة اخرى، غادي يضحكوا عليهم. سير الله يجيب لينا وليك. كون كانت شي حاجة على برا مرحبا، عارفين الظروف، الله يحسن الاوان للجميع. مرحبا، سير الله يعاونك خويا. بنادم الخوت الله يحسن العوان، الموتور كله مخنوق، عنده جيت الثقبه ديال السيلان كلشي مخنوق، الشاكمه كلشي. هو مسكين كيتحسب على شي حاجة، قال لك l'essence دارو الصيك. المهم هو راكم عارفين، هو مسكين كيتحسبها من l'essence دارو الصيك. وانا كيبان لي الموتور خصي يتحل يتسرح كامل كاع التقابي مع الدوطو الخوت كيتبوشاو ليه التقابي. وقلت له اخويا راه خصو يتحل، هو قال لي لا راه، ولكن انا المعلم انا اللي عارف اش كاين، فهمتوا الخوت؟ المهم راه مسكين قال لك تيمشي يدبر، الله يحسن العوان. راه الموت الكحله في هاد البلاد هادي، الله يدير لنا الشتاوي ديال الخير لينا وللجميع. بحالنا بحالكم المشاهدين، بحالنا بحالكم، الشعب مضرور كامل، الله يدير لنا الشتاوي ديال الخير وصافي. باغي يصاوب ولكن ما عندوش، الله يحسن العوان. وانا باغي نصاوب ليه ولكن كي غندير ما عنديش، عندنا الله سبحانه وتعالى. والله يشوف من حالنا وحاله، ما كرهناش الخوت، ودعيو معنا ومع الجميع. واللي عنده بحال هاد المشكلة الخوت بلا ما يمشي بدا يخربق، يدي هاد المعلم يدي ليه فلوسو هكاك، راه غيبقى هو. الا ما تحلش وتسرحوا ليه التقابي ديال السيلان ويتبدلوا ليه السويقمات والجوانات وداكشي، راه ما يكونش هو هذاك. يلا الله يعاونكم في فيديو اخر، ما تنساوش الخوت دعموا القناة، راه عيقتو كاع والله العظيم. عندنا les amis كتار و abonnés عيانا قادوا معنا، الله يكبر بكم. واللي خصو شي حاجة مرحبا بها الخوت، الله يعاونكم.